وكذا بفاطمة التي فضلت على كل النساء وقلدت عقد الفخر أيضا، وبالحسنين سبطي سيد الكونين من بكسائه لهما ستر، وبعمه العباس ثم بنجله الحبري عبد الله نبراس الفكر، فكذا بكل الآل والأصحاب والأزواج والعمات ربات الخفر، وعلي السجاد مصباح الدجى، وبباقر من للمعالم قد بقر، وبصادق وبكاظم ثم الرضا من للمساجد والمدارس قد عمر، والأمجدين نقيهم وتقيهم والعسكري أئمة الاثنى عشر، وبختمهم نجل الرسول محمد مهدي الآتي الإمام المنذر.